السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نشوفوا اليوم الحصة الثالثة من درس ستاتيستيك اللي غادي نختموا بها الشابتر الأول. عندنا جوج تمارين اللي غادي نحاولوا نفهموا بهم داكشي اللي قرينا. أول حاجة في هذه الحصة غادي نشوفوا ليفيكتيف كيمولي كرواسونت وليفيكتيف كيمولي ديكرواسونت. عندنا واحد الطابلو اللي فيه لاج كليون effectif cumulé croissant, effectif cumulé décroissante, fréquence relative cumulée croissante, fréquence relative cumulée décroissante. عندنا لاج، عندنا خمسة الكلاس. الكلاس الأول اللي ما بين 20 25 اللي فيه 150 كليون، 25 35 اللي فيه 200 كليون، 35 50 اللي فيه 470 كليون، 50 55 اللي فيه 100 كليون، 55 65 اللي فيه 80 كليون. توتال ديال هاد لي كليون هو 1000، هو لا بوبولاسيون او ليشونتيون. السؤال الاول كومبليتي لو طابلو ستاتيستيك. خاصنا نعمرو هاد الطابلو ستاتيستيك. كيفاش نعمروه؟ بطريقه سهله. غادي ان شاء الله ليفيكتيف كيميل كرواسون غنديرو ساهل بحال هاد الطريقه. 150 زائد على 200 هي 350. 350 زائد على 470 تعطينا 820. 820 تنزيدو على 100 920. و 920 نزيدو على 80 تعطينا 1000. ساهل، طريقة سهلة. عاوتاني فريك افيكتيف كيمولي ديكرواسونت العكس، غنبداو ب 1000 ولكن غنقصو من الكليون، من الان اي، ماشي من الافيكتيف كيمولي كرواسون. دونك 1000 ناقص 150 تعطينا 850. 850 نقصو منها 200 تعطينا 650. 650 نقصو منها 470 تعطينا 180. و 180 ناقص 100 تعطينا 80. و 80 ناقص 80 تعطينا 0. دابا نجيو للفريكونس. اش قرينا في الفريكونس؟ فريكونس ان اي على ان، ان اي على ان، يعني 150 على 1000 في 100. دونك تعطينا هنا 15. 200 على 1000 في 100 تعطينا 20. 470 على 1000 في 100 تعطينا 47. 100 على 1000 في 100 تعطينا 10. و 80 مقسومة على 1000 في 100 تعطينا 8. دونك إلا جمعنا هاد لي فريكونس كامل تعطينا 100%. كيفاش نحسبو فريكونس كيمولي كرواسون؟ ساهل، غنديرو 15 وغنزيدو عليها 20 هي 35 وغنزيدو عليها 47 هي 82 وغنزيدو عليها 10 هي 92 ونزيدو عليها 8 هي 100. فريكونس كيمولي ديكرواسونت العكس، غنشدو 100 ونقص منها 15 تعطينا 85. 85 ناقص من الفريكونس غولاتيف، ماشي من الفريكونس كيمولي كرواسون، من الفريكونس غولاتيف. 85 نقص منها 20 تعطينا 65. 65 نقص منها 47 تعطينا 18. و 18 نقص منها 10 تعطينا 8. و 8 ناقص 8 راه صفر. هكا تنعمرو الطابلو، راه ساهل في العمار ديالو. دابا ندوزو ان شاء الله السؤال الثاني. السؤال الثاني اش يقول لك؟ ديتيرميني لو نومبر دي كليون كي سون تاج اونتر 25 35. لا كلاس اللي ما بين 25 35 شحال النومبر ديال الكليون. غنمشيو ديريكتومون الطابلو ونشوفو الطابلو ديال لاج ونشوفو اونتر ما بين 25 35 ونشوفو المقابل ديالو. دونك شحال تعطينا 200 كليون. دونك le nombre des clients qui sont âgés entre 25 35 هي 200.
عاوتاني تقول لك déterminer le nombre des clients qui ont âge inférieur à 35. يعني أقل من 35. يعني أقل من 35 اش تعني؟ تعني يعني ما فيتاش 35. 35 ولتحت. دونك عندنا ما بين 25 و 35 عندنا 200، وما بين 20 و 25 عندنا 150. دونك غنجمعو هاد الجوج اللي تعطينا 350. غادي نجيو عاوتاني ديتيرميني لو نومبر دي كليون كي اون تاج موان دو، دابا انفيريور ا 35. هنا موان دو 50 يعني قل من 50. دونك ديريكتومون نمشيو للطابلو اللي نشوفو قل من 50. هنا هاد 50 راه دونك غناخدو هاد الكلاس ما بين 35 و 50، قل من 50 ماشي كتر من 50 ولتحت. دونك عندنا هاد 470 وغنزيدو عليها 200 ونزيدو عليها هنا 150. دونك تعطينا 820. هنا كاين واحد الخطأ، هنا 150 ماشي 180. دونك عندنا 150 زائد 200 زائد 470 تعطينا 820. دابا لو نومبر دي كليون كي اون تاج سوبيريور ا 50 يعني كبر من 50. دونك 50 والفوق. 50 والفوق غنشدو هاد الكلاس وهاد الكلاس. دونك 100 زائد 80 هي 180. عاوتاني لو نومبر دي كليون كي اون تاج بلو دو 35 يعني كثر من 35. يعني اللي كبر من 35. دونك اش اللي كبر من 35 اش عندنا؟ عندنا هاد الكلاس 470 وعندنا 100 وعندنا 80. دونك عندنا 650. دابا عاوتاني نقولك ديتيرميني لو نومبر دي كليون كي اون تاج او موان 50 يعني على الاقل 50. يعني الى اخترتي على الاقل 50. دونك اللي عندنا على الاقل 50 يعني 50 والفوق. على الاقل 50 عندنا 50 والفوق. دونك عندنا 180 هي 180. هنا عاوتاني تقولك ديتيرميني لو نومبر دي كليون كي اون تاج او بلس 35. او بلس يعني على الاكثر 35. يعني الا كثرتي 35. دونك اش عندنا؟ عندنا 200 وعندنا 150. دونك ما خصناش نفوتو 35. الا كثرتي 35 ما خصناش نفوتو 35. دونك عندنا 200 و 150 هي 350. دونك عندنا هاد الطابلو اش فيه؟ عندنا فريكونس كيمولي كرواسونت و افيكتيف كيمولي كرواسونت. يعني فيما يعطيونا انفيريور ا تمشيو ديريكتومون فريكونس كيمولي كرواسونت، ولا افيكتيف كيمولي كرواسونت، ولا او بلس 2 بحال. دونك تمشيو ديريكتومون. عندنا عاوتاني هنا اف موان و ان موان. دونك فريكونس كيمولي ديكرواسونت و ليفيكتيف كيمولي ديكرواسونت. دونك سوبيريور ولا او موان 2 تمشيو ديريكتومون هاد لي طابلو. نشوفوه في التمرين الثاني. التمرين الثاني اش عندنا؟ عندنا un distribution de 50 étudiants en fonction de leur taille. عندنا 50 étudiants غنشوفو الطول ديالهم. عندنا هنا لا طاي اون سنتيمتر مربع. يعني تشدو الطالب وتنعبروه شحال في متر. في متر وخمسين، متر واحد وخمسين، متر ثلاثة وخمسين، متر وستين، متر وسبعين. تنشوف عندنا 50 إتيديون. عندنا اللي ما بين 150 و 160 سنتيمتر مربع كاين 16. 160 170 كاين 6. 170 180 كاين 12. 180 190 سنتيمتر مربع عندنا 14. 190 200 عندنا جوج. دونك ليفيكتيف توتال كامل 50. كيفاش نخرجوا الفريكونس؟ كما قلنا فريكونس غولاتيف تنديرو 16 مقسوم على 50 في 100 تعطينا 32. 6 مقسوم على 50 في 100 تعطينا 12. 12 مقسوم على 50 في 100 تعطينا 24. 14 مقسوم على 50 في 100 تعطينا 28. وجوج مقسوم على 50 في 100 تعطينا 4. فريكونس كيمولي كرواسونت تعطينا نقولو 32. 32 تنزيدو على 12 تعطينا 44. 44 تنزيدو على 24 تعطينا 68. 68 تنزيدو على 28 تعطينا 96. 96 تنزيدو على 4 تعطينا 100. فريكونس كيمولي ديكرواسونت.
العكس دابا 100 تنقصو من الفريكونس غولاتيف ماشي من الفريكونس كيميليك كرواسون. ردوا البال، 100 ناقص 32 تعطينا 68، 68 ناقص 12 تعطينا 56، 56 ناقص 24 تعطينا 32، 32 ناقص 28 تعطينا 4، 4 ناقص 4 صفر. هنا ان بلس تنقصدو بها ليفيكتيف كيميلي كرواسونت و ان موان ليفيكتيف كيميلي ديكرواسونت. دونك ان بلس نمشيو ليفيكتيف، يعني عندنا 16 هو الاولى، 16 زائد 6 22، 22 زائد 12 34، 34 زائد 14 48، 48 زائد جوج 50. وهنا ليفيكتيف كيميلي ديكرواسونت العكس، 50 نبداو بها هي الاولى نقصو منها 16، 34 34 نقصو من 6 28، 28 نقصو من 12 16، 16 ناقص 14 هنا 2، 2 ناقص 2 صفر. سي اي كيما قلنا قبيله في الحصه السابقه، سي اي هي لو سونتر ديال لاش ديال الكلاس. عندنا 150 الكلاس هنا 150 160، دونك 150 غنزيدو على 160 ونقسمو على جوج تعطينا 155. 160 زائد 170 تعطينا مقسوم على جوج تعطينا 165. 170 زائد 180 مقسوم على جوج تعطينا 175. 180 زائد 190 مقسوم على جوج تعطينا 185. و 190 زائد 200 مقسوم على جوج تعطينا 195. دونك هذا خرجنا الطابلو. دونك غادي نخرجو السؤال الثاني، ديتيرميني لو بورسونتاج. دابا لو بورسونتاج ردوا البال ماشي ليفيكتيف، لو بورسونتاج دونك غنمشيو ديريكتومون الفريكونس دي زيتيديون كي اون اون تاي انفيريور ا 180. يعني غادي نشوفو الفريكونس ديال لي زيتيديون لي انفيريور ا 180. 180 هو المجال ما بين 170 180 تعطينا 68 في فريكونس كيميليك كرواسونت. دونك لاقاش قلنا في الجدول لي فريكونس كيميليك كرواسونت او بليس ولا انفيريور ا. دونك عندنا عاوتاني او بليس دو 190. 190 ملي جبناها هي على الا كثرنا 190. دونك المجال ما بين 180 190 الا كثرنا 190 ونشوفو فريكونس كيميليك كرواسونت تعطينا 96. دابا نشوفو لو نومبر دي زيتيديون كي اون تاي سوبيريور ا 170 سوبيريور ا 170. دابا هنا ليفيكتيف دونك غنمشيو فريكونس كيميليك ديكرواسونت لي سوبيريور ا 170 يعني هي 28 سوبيريور 170 170 والفوق 28. دونك درنا 12 زدنا على 14 زدنا على جوج تعطينا 28. دابا او موان دو 160 او موان على الاقل 160 160 والفوق. دونك 6 زائد 12 زائد 14 زائد جوج هي 34. وشكرا على المتابعة.